شو بك حاسك مش على بعضك؟ لا يا حبيبي، كان خلص كم شغله وجاي لعندك. على فكرة أنا كثير مشتاق لك. وأنا كمان. هون بالكراج ولا نروح على الأوضة؟ لا هون أروق. هلا والله، ونحن كمان اشتقنا لك. منذر، شو بك، شو قصتك؟ خلاص ولا أحلى مكومك بأرضك. أهلا، ربطي له ايديه. okay حياتي. ورا ظهرك، ايديك ورا ظهرك. يلا. منذر، هيك عم تغلط. لك خراس خراس. نهلة، حضر السيارة. okay حياتي. عظم الله أجركم. عظم الله أجركم. ما لك؟ التدخين ممنوع هون يا ريس. ليه؟ هيك شي بيقهر. ولد بعمر الورد يروح هيك فرق عمله؟